بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. جمادي يقوز ويكيفيز كاف سورك ألون سنية وصوبروا الغزو من باهقدي وحاكم روايتنا حديثة بيغمبر دي صلى الله عليه وسلم إن من قرأ سورة الكهف يوم الجمعة أضاء له من النور ما بين الجمعتين. حقيقة ني جمادي يقوز كاف سورك أليت الله تلددز إن جماد لا جماد القوان نور جزوة. وإمام الدارمي دي رواية من حديث بيغمبر دي صلى الله عليه وسلم الهزوة من قرأ سورة الكهف ليلة الجمعة أضاء له من النور فيما بينه وبين البيت العتيق. ني جمادي يفيز كهف سورة أليت الله تلدي هذا بتوا وكعبد القوان أداز نور جزوة. إمام شافعي الهايوال رحمه الله يعني بكا جمعي لهاي لقي مغرب لا قلوخ وبكاه جمادي قان نعنال دي راغ كدل دي يعني كهف سورة ألون سنية. إمام بخاري دي رواية حديث صحابي دي كهف سورة أل دي لا توا بلو تاركتين زتار يوچي مقو أغاتيزو كنا حتى بتوغو بلقاني خونخنا. إيه خبر پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم لهايلا پیغمبر عليه الصلاة والسلام دي إقلهنا تلك السكينة تنزلت بالقرآن. أما الله دبتا سكين وليا سكينتيا قرآن دخل زويج نوية. إمام مسلم رواية حديث پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم الهزوة من حفظ 10 آيات من أول سورة الكهف عصم من الدجال. كهف سورة دي أول قزوة تصد آيات نيخور الله أورتا الله تلدامي دجال دكا خزوة. وحديث نور جزو لهايلا معنى هم ممكن والله أعلم هذا تحسير أسار أمغزوا هفتدا يعني الله تلد بركة له يزوا وجناهر كاخذ لهاج وكون ممكن هذا معنى حقيقي نور جزوا تين نور جزو وقيامة تقولني نور جزو تين والله أعلم. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا